السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنعمل فيديو جديد النهاردة. هنعمل أنا عندي رنجاية اشتريتها و2 طماطم و3 خيار وبصل. هنعمل أحلى سلطة رنجة وهناكلها، وهي رنجاية احنا فردين فهناكل رنجاية واحدة. لو انتوا اكتر من كده عدد، يعني حسب ما انتوا عايزين نعمله رنجايتين، وهنعمل طبق كبير كده وهتشوفوه دلوقتي. وهنقطع الخيار والطماطم والبصل وهنحط طحينه وحبه زيت وهنروشه دلوقتي. بس هروح بقى انضف الرنجه واغسل الخضار واجيلكم ونشوف هنعمل مع بعض ايه. غسلنا الخضار، هنقطع بقى الخيار كده زي ما بتعملي السلطه. هنقطع الخيار بقى زي ما بتقطعوا السلطه كده اهو، مش بالترتيب يعني ولا حاجه. هنجيب بولة اللي هنعمل فيها، طبعا مكان نضيف وانا غسله الحاجه كويس. هنخرط البصل لو مش عايزين الاخضر ده ما تقطعهوش، بس احنا بنحبه اهو. هبدأ بيه بحيث ان في حاجات خضراء اهو. البصلة صغيرة، لو كبيرة هنعملها 2 كده ونخرطها. وممكن لو عندك بقى كابوتشا خاص بنحط برضه، بس احنا الموجود هنشغل نفسنا بيه. تمام. ده بصل اخضر، ولو ما عندكيش بصل اخضر هتعملي بصل برضو بتاع الاكل الطبيخ العادي. تخرطي بصلايه حلوه كده حسب ما انت بقى عايزه بصل. عايزه بصل كتير بتحطي، عايزه بصل قليل بتحطي. طماطميتين كده برضو، مش عايزه طماطم ما تحطيش. بس هي اسمها سلطه رنجه فبنحط عليها نفس مكونات السلطه. خلاص تمام اهو. انا هحط الطماطمايه التانية. لو مش عايزه طماطم خالص ما تحطيش، مش عايزه طماطم، عايزه طماطمايه واحده تمام، اللي انتي وذوقك في الاكل. بس بقى طبق رنجه ما اقولكوش هيبقى تحفه قد ايه. واحد او 2. هنحط بقى كده هنجيب ليمونه كده وهنعصرها على
بس انا مش هعصرها دلوقتي الا لما احط الرنجه. بصوا بقى نفس المكان، يعني احنا كده كده هننضف رنجه يا جماعه. بصوا بقى، اللي ما تعرفش تنضف الرنجايه انا هعلمها، اللي بيحب يشويها يشويها، احنا بناكلها نيه. تمام، هنقطع راسها كده، نقطع ديلها. تمام، هنفتحها بقى يا جماعه، هي ليها فتحه كده بس عشان لو ليها بطروخ نطلع اهو. ده بطروخ اللي هو ايه، الخشن ده، مش الناعم اللي فيه البيض يعني. اهو هننضفه، ده حلو بيتاكل، واللي مش بيحب ياكله خلاص عادي براحته، بس احنا برضو هناكله، هنخرطه على السلطه. ننضف بقى دي كويس. بصوا احنا هننضفها بقى بمنديل كده، طبعا عشان الرنجه مش هتتغسل، فاحنا هننضف الحاجات دي كويس. اي حاجه فيها وحشه مش كويسه شيلوها اهو. دي بنمصمصها بقى يا جماعه في الاخر، احنا ما بنرميش حاجه من الرنجه ولا الفسيخ، بنقعد نمصمصه، بنسيب العظم بس وكده والسفه بس. تمام، في حته كده. نضفي بقى الحاجه كويسه، ولو عايزه الراجل بتاع الفسيخ بينضفها لك، بس انا دي جايباها من السوبر ماركت، مش جايباها من بتاع الفسيخ. انا لما بجيب من الفسخاني بقول له نضفها لي، بينضفها لي بصراحه، بيخليليش فيها اي حاجه، وانا بعيد عليها برضو، يعني لو فيها حاجه سودة بشيلها كده، فاهمين؟ بس بصوا بقى، هنطلع بقى الشوك ده كده، عشان احنا طبعا ايه هناكلها سلطه، فننضفها كويس. اي شوك هنا في الجناب اهي ملحوظه يعني باينه، وتحطي ايدك كده بتشوفي السفه. هو شوك رفيع كده اهو، اي حاجه نشيلها. نضفها كويس يا جماعه اهو. خلاص، هقول لكم بقى نعمل ايه بعد كده، بس ما نطلع كل الشوك اللي فيها. بس واحنا بناكل بقى مش هتلاقي شوكه، مش هتلاقي قشره، مش هتلاقي حاجه سودة. بصوا بقى اهي، اللي عارف يقشرها، بصوا اللي بيعرف يقشرها من هنا، هي ساعات بتتقشر اهي اهي، شايفين اهي اتقشرت. والناحيه التانيه برضو هنعمل كده، وممكن تقشروها الاول وهي سليمه وبعد كده تنضفوا. شالت كل القشره اهي. تمام، هنقطعها بقى. بصوا هنقطعها بقى حتت صغيره كده، عشان وانتي بتغمسي وانتي بتاكلي بقى كده الحته تيجي في اللقمه مع السلطه، ما تكونش حتت كبيره ولا اي حاجه. وفي ساعات ناس بتضربها بالهاند، والله بتعملها زي كريمه كده، فاهمين؟ اهي. ثواني بس هشطف ايدي بقى واجيلكم. كده خلصت. هنحط بقى الليمون. الليمون بقى حسب الرغبه، احنا هنحط ليمونه بحالها. نحط النص التاني. تمام، هنقلب بقى، واحلى طبق سلطه رنجه.
دي بتتاكل بقى بعيش محمص. اللي بيحب العيش المحمص بياكل جنبها، اللي بيحب العيش بقى الملدن، المهم عيش طوزه يعني. وانا لسه جايبه عيش من الفرن بصراحه وهاكله جنبها. انا شفت حاجه، اللي يشوف حاجه بقى يا عيني يبقى يطلعها بقى، معلش. العتب ايه على النظر، بس مش هتبقى زي ما هي ايه متقطعه ولسه هننقي بقى وكده. دي كلها جميله اهي، الرنجايه كلها اهي اتعملت. وهناكل بقى جنبها بصل اخضر والبطروخ لو حابينه قطعه هنقطعه، مش حابينه هي بنتي عايزه تاكله كده نحط ليمون عليه وناكله بس. والف هنا وشفا، وفيديو قصير واكله سريعه ومش مكلفه. انا جبت الرنجايه ب 30 جنيه والبصل حزمه ب 2 جنيه او بجنيه، وطماطميتين في البيت في التلاجة وليمونه برضو في التلاجة. الاكله كلها مستغرقتش بالعيش بكله، مش هتكلفك 40 جنيه. تمام خلاص، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. ويا رب الفيديو يكون عجبكم، واللي يعجبه يحط لايك، ما تنسوش اللايك والصلاه على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ونقول بسم الله وتفضلوا معانا بقى يا جماعه. السلام عليكم.